خطره زوج كانوا يتمشوا في الغابه، خرج لهم واحد grande taille ما يكملش، بنادم ما يكملش. اي قال الاول، قال له نقتلك ولا ندير لك غاله غاله. اي قاعد يشوف فيه من قال له قتلني، قتله. قال الزوج، قال له نقتلك ولا ندير لك غاله غاله. الزوج قاعد يشوف، شاف صاحبه مات، شاف فيه، قال له دير لي غاله غاله. هذا لا غاله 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 غاله. زين نيتك. هذا واحد شيباني خونوا له زوج دراريج من l'auto، ايا راح يشكي عند la police، قال له خونوني زوج دراريج منا. قال له الحاج، هذا بوليسي، قال له الحاج حنا غادي نحوسوا لك عليهم. قال له شاولا لما لقيتهمش ايا تلقاهم في الجنه. ايش شاف في هذاك الشيباني، قال له نلقاهم في الجنه؟ قال له اه تلقاهم في الجنه ان شاء الله. قال له الناس طالقه روحها مع حور العين ونقعد نحوس على الدراريج ياك. كاع نعرفوا بلي كلاكسون داروه باش يحذروك ولا ينبهوك بلي حرزتك تاع الطريق ولا حرزت ضربك l'auto ولا حرزك، فاهم. نهار عرسك يتبعوك بالكلاكسون تي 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 تي، هما هنا راهم ينبهوا فيك حرز روحك من الزواج، حرز روحك من الزواج. تاع فمك كي بهيمة فرحان انا مزوج، انا مزوج، تزوج تزوج. وبعد تسمع جيب les couches، جيب الحليب، حرز تنسى les couches، حرز تنسى الحليب. ثم توكلها وتخريه. تولي توكلها خريه، تولي تقام لك دومي راهي تروهم يدروك خريه. عشان انا حزر روحكم. هذا واحد حال restaurant، اي كي جا 12 بالله وراح يفطر. هذا واحد دخل الجامع يصلي، ايا داو له صباطه، كي خرج من الجامعة كيحوس مقا صباطه، اي بدا يتوع وزقي درنش، اي جيبوا لي صباطي ولا غادي ندير كيما دار بويا، جيبوا لي صباطي راني نهضر معاكم ولا غادي ندير كيما دار بويا. اي قاعد منا يتشاوروا بيناتهم، جابوا له صباطه حطوه. اي قالوا له حبوك بين سقسوك بوك شادر، قال لهم راح للدار باللهفه. هذا واحد كي تزوج راح سكن عند نسابه، اي عيطت له امه قالت له ولدي حرز روحك من السحور وحرز روحك ومنا ومنا. قال لها امه ما تخافيش عليا، قال لها انا راني نغسل المواعين وانا راني نطيب وانا راني نخمل وانا راني ندير كلشي. قلت لها يا، قال لها امه ولدك قافز كي حاسبته وقيلا غير هكا ياكل كاع. هادي قالت لها ولدي تحشاوها لك قبل ما يتزوج وكلو قدور ما قبل. هذا واحد مسطول، اي نهار العرسه كيما هكا جمع حدا مرته، اي شويه شاف فيها قال لها تيتاني عرسك اليوم. عرفنا بلي الدراهم يبدلوا العباد، بصح تتبدل وانت بشومر. هذه يسموها قلة التربية. حتى كي تولي مرفع عاد تبدل، ما تبدلش وانت بشومر راه خالص. هذه واحد العروسة رقيقة بزاف، قبضتها امها دورت عليها ال journal، دور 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 دورت عليها، غلطتها بال journal، ردتها بوفا. هيا في الليلة تاع الدخلة تاعها كي جا العريس قلع لها البلوزة منه، يلقى journal قاعد يحل، يزيد يحل يزيد يحل يزيد يحل، عيا عيط لامها قال لها حمبو قولي لي بنتك شحال صفحة. وين نلقاها وين؟ 235 ولا؟ هذه واحد المرأة تزوجت بواحد سموه عبد القار رعد، تخاف منه تموت، تموت منه، يدخل يزقي يخرج يزقي منه متأمش عقلك. هذا النهار هذيك المرأة رسلت ولدها قالت لها حمبوك روح سقسي على بوك على يعيطوا لها الرعد. هي راح جمع فيها الجماعة، مشي جمع سقسى واحد كبير قال له بلي بويا على يعيطوا لها الرعد. قال له خاطر بوك كنا مجمعين في جماعة طزها، اي ولينا نعيطوا لها الرعد. صار هكا راه يجري عند امه، اي قال لها امه بويا ما يخوف ما والو، زعما ماشي قزه ولا ميليو ولا غير طزها ولا عيطوا لها الرعد. قالت له يا كيما هكا، قال لها كيما هكا. اي دخل هذا بوه، اي وين راكي منا؟ قال لها جمع جمع الطزاز. واحد التلميذ سقساوه قالوا له شنو la différence بين الطبيب والمعلم؟ قال لهم الطبيب كون نروح عنده يقول لي حل فمك، والاستاذ كون ندخل عنده يقول لي بلع فمك. بصراحة انا قنعني زعما، جاوبنيش. هذا واحد قلبو انا من نتزوج نسا كاع نخاف منهم. اي بو شاف فيه، قال له: ولدي شوف فيا. ايه شاف فيه، قال له: هذيك كي تتزوج تولي تخاف غير من وحده والاخرين كاع تبغيهم. هذه هي. قال لك هادو زوج مرضى تاع كذب، تاع شي يكذبوا يا متأمش عقلك، مريحين مقابلين البحر. ايا يحكي له صاحبه، قال له: انا خطره كنت مقابل البحر كيما هكا وقصت القصبه. قال لك كي طلعت 103. قال له 103 فيها واحد الضوء projecteur رعماني. قال له يا اخو، شاف فيه، قال له: انا خطره قصت قصبتي، قال له جبت لفعه. قال له قعدت نجبد نجبد نجبد، وديك نجبد طول فيها، قعدت غير نجبد نجبد. ايه صاحبي، قال له: قار اخويا، وراك رايح؟ الجبيد مبغاش كاع يكمل هذا ولا؟ قال له نقص من الضوء، نقص من اللفعه.